السلام عليكم. أنا الصيدلاني أنس من قناة هيكساغونال، ومع سلسلة جديدة من حلقات في الصيدلية أو ما يسمى The Symptoms in the Pharmacy. هذه الحلقات مفيدة لكل صيدلي أو مساعد صيدلي يعمل في الصيدلية بعد التخرج، حيث تساهم هذه الحلقات بتوضيح الطرق العلمية والصحيحة للتعامل مع كل الكيسات اللي تجي الصيدلية. وراح يكون أول فيديو كيفية التعامل مع السعال بطريقة صحيحة ومتكاملة. بالبداية راح نتحدث بشكل عام What is the cough؟ ما هو السعال؟ السعال أو coughing is a protective reflex action. إذن هي عملية وقائية تحدث عندما القصبات الهوائية تكون تعاني من خدش أو obstructed أو انغلاق، والغرض من السعال هو إرجاع التنفس بشكل طبيعي. أغلب الحالات اللي تجي للصيدلية يكون سببها الفيرال respiratory tract infection. حسب البريتش ثوراسيك سوسايتي جايدلاينز تقول بأن الأكيوت كوف يبقى أقل من 3 أسابيع، أما بالنسبة للكرونيك كوف هو اللي يبقى أكثر من 8 أسابيع. هناك أسئلة مهمة يجب أن نطرحها على المريض، وكذلك حتى نختار العلاج المناسب للمريض. السؤال الأول اللي نسأله هو العمر. العمر هو محدد مهم لنوع العلاج اللي راح نستخدمه. أما السؤال الثاني هو الديوريشن، أي نسأل المريض صار لك كم يوم عندك هذا السؤال، حيث نسأل الديوريشن لأن كلش مهم. أغلب الكوف هو سيلف ليميتنج، أي إنه يروح من حالة بدون علاج أو ممكن يروح مع العلاج، لكن الكوف اللي يبقى أكثر من 3 أسابيع هذا يعتبر يحتاج ريفيرال ويجب يكون للطبيب. والديوريشن كلش مهم حتى نعرف إذا كان هذا الكوف أكيوت أو كرونيك، ممكن عن طريقه نحدد نوع أو سبب أو المرض اللي سبب هذا الكوف. السؤال الثالث اللي نسأله هو طبيعة الكوف، حيث أنه هذا يعتبر من أهم الأسئلة اللي نسأله المريض، اللي عن طريقه ممكن نحدد العلاج اللي نستخدمه للمريض. فهناك سبب الدراي كف أو السعال الجاف، وهناك البروتكتيف كف اللي السعال يكون معه رشح أو سبيوتم، والسبيوتم قد يكون نون كولوريد أو يكون جرين أو يكون يلو أو يكون ريد نتيجة الدم. أيضا نسأل عن الأعراض المصاحبة للسعال مثل السور ثروت، ارتفاع بدرجة الحرارة، هل إذا كان المريض يعاني من chest pain ألم بالصدر. أيضا نسأل عن الأدوية اللي يستخدمها، حيث هناك بعض الأدوية ممكن تسبب دراي كاف، ومن أشهرها كلاس أنجيوتنسين كونفرتنج إنزيم انهبيتر، واللي أدويته تضم الكابتوبريل، الإنالبريل وغيرها من الأدوية اللي ممكن تسبب سعال بنسبة 5 إلى 20% من يستخدمون هذه المجموعة من الأدوية. هناك كثير من الأمراض اللي ممكن تسبب السعال كالتيوبركلوسيس، النيومونيا، الهوبين كوف، البرتوسيس يعني، وأيضا الكرونيك برونكايتس، وأيضا الكارديوفاسكولار ديسيز اللي ممكن يكون سبب الهارت فيلر، ممكن يسبب أيضا سعال، وأيضا ريفلكس أو ما يسمى بالجاسترو اسوفيجال ريفلكس الجيرد أيضا ممكن يسبب سعال. التريتمنت علاج الكوف، هناك أنواع من العلاجات المستخدمة للكوف، وأكثر العلاجات ممكن تكون وحدة يعني كمادة وحدة أو يكون على شكل كومبينيشن. فالكوف اليوم نتحدث عن النوع الأول هو ما يسمى الفارنجيال ديموليسنت أو الديموليسنت، هي المواد اللي تكون سوذنج أو بروتكتيف فيلم، أي أنها تعمل على ترطيب الحلق، وأكثر هذه المواد تكون نون اكتيف انجريدينت، ولهذا ممكن تكون سيف بالنسبة للبريجننت وأيضا للتشيلدرن. المواد اللي مستخدمة بالنسبة كديموليسنت مثل الجلايسيرين، الليمون والهوني وغيرها، وتكون على شكل حبوب ماس لوزنجس أو كوف دروبس قطرات أو لينكتوس سيراب أو جلايسيرين وغيرها. أما النوع الثاني هو الإكسبكتوران، وهو أي معنى طارد للبلغم، حيث تعمل هذه الأدوية على طرد أو تخلص الرئة من الرشح الموجود بداخلها حتى ترجع الأمور بشكل طبيعي بداخل اللنج. هناك نوعين من الإكسبكتورانت اللي تساعد على خروج السعال، اللي هي مثل برونكال سكريشن انهانسر، حيث تعمل على زيادة الكافينج حتى تخرج السبيوتم من داخل اللنج. من هذه الأدوية أو من هذه المواد هو صوديوم سيتريت، بوتاسيوم يودايد، بوتاسيوم ستريت، وأيضا الجوافينيسين، وأيضا أمونيوم كلورايد، وهي موجودة بكثير من الأدوية الكومبينيشن اللي تستخدم كإكسبكتورانت. والنوع أو الميكانيزم الثاني من الإكسبكتورانت هو الميكرولايتيك، أي يعمل على تحليل السبيوتم أو الميوكاس حتى تكون شكل خفيف أو ثن وتخرج بشكل سريع، من ضمن البرومهكسين، الامبراكسول، الستالستين، والذي يستخدم بشكل واسع في حالات الكوفيد 19. أما النوع الثالث اللي هو الانتيتوسيف اللي يعمل على توقيف أو تقليل الريت اوف كوف، يعني انه توقف الكوف او تعمل suppressant للكوف.
من هذه الأدوية قد تكون مثل الكوداين والفلوكاداين وتكون ديكستروميثورفان، وأيضا ممكن حتى الأنتيهستامين يشتغل كأنتيتوسيف. هناك أيضا أنواع أخرى من العلاجات اللي تكون تستخدم وحدها أو بالكومبينيشن لعلاج الكف، اللي من ضمن البرونكودايليتر كالسالبيوتامول والتيربيوتالين، حيث هذه تعمل على توسيع البرونكايل وبالتالي تساعد بالحالات الكف. وأيضا من الأدوية الأخرى اللي تستخدم اللي هي الانتيهستامين مثل ما ذكرناها، واللي تستخدم ككف سبرسنت واللي تقلل الفريكونسي اوف كوفينج. اما النوع الاخر هو السيمباثومايتيك مثل السيدوفيدرين، وهذا يستخدم في حالات كاكسبكتورانت. وايضا الثيوفيلين يستخدم كاكسبكتورانت ايضا، حيث يعمل على توسيع القصبات الهوائيه. هناك علاجات أخرى مثل استخدام الستيم انهيليشن، أي التبخير بالبخار الماء، وهذه ليست هناك عليها دلائل كبيرة أنه ممكن تفيد. أيضا الفلويد انتيك مهم في عملية هايدريت اوف لانج، وأيضا تساعد الشخص اللي يعاني من السعال، خاصة إذا أخذ الهوت درينكس لأنها تحتوي على السوثينج افكت. والنوع الآخر هو الهيربل، ومن أشهر أنواع الهيربل هو الايفي ليف، وهذا الايفي ليف يستخدم كاكسبكتور. نرجع نتحدث عن كل نوع وكيف يستخدم. يعني الفارنجال ديونسنت يستخدم في البرودكتيف كاف، اما بالاكسبكتورانت والميوكرايتيك يستخدم لعلاج حالات اللي تكون برودكتيف كاف. الان انتهينا من شرح تفاصيل الادويه المستخدمه في علاج الكاف، لكن هناك بعض الملاحظات، حيث ان الديفينهايدرامين او الانتيهستامين الفيرست جنريشن انتيهستامين لا يجوز استخدامها في حالات تكون بها برودكتيف كاف، حيث انها تعمل على تقليل السائل الموجود باللنج، وبالتالي تعمل زيد الثيكنس اوف سبيوتوم، والصعب خروج السبيوتوم من داخل اللنج، وبالتالي الانتيهستامين فيرست جنريشن ما تستخدم في حالات الكف اللي تكون بروتكتيف كف. قبل ان ننهي هذا الفيديو راح نعرض بعض الصور للعلاجات المستخدمة في الأسواق العراقية لمعالجة الكف، وأيضا نتحدث عن العلاجات الموجودة في الأسواق العراقية وأيضا الأسواق العالمية، وكل علاج وليش يستخدم ولأي نوع من الكف، وبعض التفاصيل عنه. وصلنا إلى نهاية الفيديو، لا تنسوا عمل اللايك والمشاركة. مع السلامة.